السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله سوف نقوم بتعريف برنامج الارشيكاد وكل ما يخص هذا البرنامج اللي هو برنامج للتصميم المعماري. الدرس الذي سوف أقدمه خصوصا للطلبة الجدد المقبلين على هذه الشعبة، أو الطلبة الذين يجدون صعوبات في استخدام برنامج الارشيكاد النسخة 22. إذا برنامج الارشيكاد هو برنامج للتصميم المعماري باستخدام الحاسوب، وهو أحد برامج معلوماتية للبناء. يعمل في ظل الويندوز والماكنتوش، والذي قد تم تطويره من قبل شركة مايكروسوفت. بدأ تطور البرنامج من عام 1982 للماكنتوش، حيث نال شهرة واسعة حينها، وعرف حينها كأول برنامج لتصميم أو رسومي يعمل على الحاسوب الشخصي، قادر على إنشاء رسوم ثنائية وثلاثية الأبعاد في آن واحد. وحاليا يقوم أكثر من 200 ألف مهندس معماري باستخدامه في تصميم الأبنية أو البنايات. يمكن أرشيكاد لمستخدميه من التعامل مع عناصر مكتبية. العناصر المكتبية اللي هي سميتها البيبليوتيك، وهذه البيبليوتيك اللي تكون من جميع يعني لي زيليمون اللي خاصنا. مثلا خاصنا طبلة، خاصنا كرسي، نوعية الحيط، النوعية ديال لي بوطو ولا ديال أي حاجة. تعتمد على قاعدة بيانات، لذلك عادة يسمى مستخدمي البرنامج تلك العناصر المكتبية عناصر مكتبية. وهذا هو الاختلاف الجوهري بين البرنامج والبرامج الرسومية التي نشأت في عام 1980، ومن ضمنها برنامج لوتوكاد. برنامج لوتوكاد من شركة أوتوديسك، حيث يمكن البرنامج الارشيكاد مستخدمه من إنشاء مبنى وهمي من عناصر إنشائية وهمية. إذا نكملوا الفيديو ديالنا. أول حاجة كنمشيو عندنا هنا قاعدة البيانات، فيشي إديسيون فيو ديسان دوكيومونطاسيون أوبسيون بارطاج فenêtre إد. دونك ندخلو نكليكيو على فيشي اوفغيغ. هنايا تنحلو الفيشي اللي عنده ان فيشي ديجا مصوب ديال لارشيكاد، تحلو تما. هادو مسائل عادية. هنا اونغيستري سو هي كتصلح مثلا ملي تتبغي دير لا ميزون باج. مثلا خدمتي البروجي ديالك او المشروع ديالك وتي خصك تسجلو بواحد الطريقة خاصة على حسب الورقة اللي بغيتي تخرجو فيها، واش A1 ولا A2 ولا A3 ولا A0، يعني على حسب الحجم ديالها. كيف قلنا عاد دابا شويه، بيبليوتيك دي زوبجي، عندنا جيستيونير بيبليوتيك، جيستيون بيبليوتيك. فوالا دونك هاد لا بيبليوتيك اون جينيرال امبورتي بلوك ا بارتير دو دي اكس اف دي دبليو جي. هاد المساله هادي تتصلح حتى الا بغيتي تاخد شي فيشي من اوتوكاد وتدخلو لارشيكاد و فيس فيرسا. دونك بيبليوتيك كيف قلت لكم كتكون فيها مثلا tout ce qui concerne les objets. Les objets, que ce soit une chaise, une table, des fenêtres, voilà, فهمتي، des rideaux, des murs rideaux. وهنايا كنشوفوا الاختلاف ما بين كل النسخ ديال لارشيكاد. كتلقى نسخة عنده نسخة 22 تختلف على النسخة 21. وهاد المسألة هادي مثلا عندنا برنامج كيتحل في لارشيكاد 21 ما يمكنلوش يتحل في 22 الا كانت عندنا البيبليوتيك ديال لارشيكاد 22. دونك فوالا، و تنظن هادشي اللي كاين حاليا. عندنا انفو، عندنا فورما دامبريسيون، حتى تختار الفورما، وعندنا امبريمي. دونك édition, vue, affichage grille de construction. هنا كان هاد لو بوطون تيخدم لك على لي زوس لي زاكس باردون. dessin, documentation, option, attribut élément. هذا attribut élément فيه calque, ligne, stylo, hachure, surface, matériaux de construction, structure composite, gestionnaire des profils. Donc في هاد لاكاز هادي كيمكن لك تموديفيي هاد tous les éléments هادو بما
الكالك كلشي. وهنايا تنختارو حتى لونيتي دو طرافاي. دونك لونيتي دو طرافاي كتختار لي بغيتي نتا اون متر اون مليمتر اون سنتيمتر. وعندنا حتى لا كوتاسيون بيان سور كتختارها. دونك عندنا لونيتي دو كالكول افيك ريغل فوالا باش تعبر لك لا ريغل. و مازال نشوفو كلشي ان شاء الله الرحمن الرحيم. فونيتر وعندنا اد هنايا هاد لاكاز ديال اد. عندنا هنا دي فيشيي بي دي اف. عندها guide de référence pour Archicad 22 guide au calcul. Donc cliquez sur le guide de référence. Donc comme vous pouvez le voir كيف كيبان لكم هنا عندنا لو guide de référence. c'est un guide يعني تنصحكم تقراوه الا بغيتو تزيدو تقنوا هذا البرنامج. وهو اللي تيجيك كيفاش تخدم البرنامج وتيشرح لك تقريبا كل شيء. ها لي مور لا ستركتور دو مور كيفاش تخدم بزاف د الحوايج. هنا عندنا لا بار دوتي خدمه. هنا عندنا هاد الكاميرا هادي هي اللي مسؤوله على تعطيك اون ايماج غيال ديال المشروع ديالك كيفاش غادي يبان يعني اللي غتسنى ليه وغتخدمو كيفاش غيبان مستنقع. هنا ماتيريو دو كونستركسيون béton armé béton mec cellulaire le bois des briques liageoires voilà. finition voilà isolation métal اللي هو الحديد و فوالا كاين بزاف د الحوايج. وهنا كتختار هنايا كتموديفيي اللي بغيتي نتايا الحجم ديال هذاك لو بيطون اللي غادي دير بزاف د الحوايج. لا كولور هذوك لو بوطون مسؤول على لي فورما ديال دي فيشي ديال سميتو ديال لوتوكاد ولا بغيتي تاخد ان اوتر فيشي لوتوكاد و تدخلو تما. بالنسبه لهذيك الشوكه او ليبرا هي في الحقيقه كتاخد لك دي ستركتور ديال مثلا درنا حيط بواحد لي نورم بواحد العبارات وما بغيناش نرجعو نقلبو على ان اوتر ميور جديد باش نصايبوه فهمتي. دونك كنختارو ها هو مثال genre une copie. Voilà غادي ناخدو لو ميور ديالنا. فوالا لو ميور فوالا لا كونستركسيون راه تيبان لنا صفر. دابا غادي نبدلو لا كونستركسيون دو ميور. غادي نختارو ان اوتر ميور. دونك فوالا دونك باش نبدل لا كونستركسيون دو ميور مثلا انا تنكون ديجا خدمت هاد لو ميور فيه بزاف. المشروع عندي كله عامل بواحد لا ستركتور دو ميور بغيت نبدلهم كاملين اون ميم طون. دونك كيسكو جو في فير كنمشي لهاد الليبره ديالي و تنكليك بيان سور كنكليكي على الت كنبقى بارك على الت كناخد لا ستركتور و ابري كنكليكي على كونترول الت اون ميم طون وعاد كنكليكي افيك لا سوري. دونك هاد المسائل هاد لي بوطون دابا نكتبهم لكم باش تفاميلياريزاو معاهم. دونك هنا attraction agri-magnétique, attraction agri de construction, tout ce qui concerne les axes. يعني باش كنسالب les axes كاين les axes orthogonal orientés. فوالا عندنا ان مور وعندنا مثلا هاد المسطرة. هاد المسطرة هي تتعبر لنا شحال كاين ما بين ان مور و ان اوتر مور مثلا اولا ما بين اون فونيتر و اون اوتر فونيتر. فوالا هنا عطانا اون ديستونس ديال 2.936 2 متر 936. لونغل 81. دونك هاد لي ديتاي مهمين بيان سور الواحد خصو يكون عارفهم. دونك انا بالنسبه ليا هو نوريكم لا باز ديال لارشيكاد و ابري سي ا فو دو بروندر هاد لو رولي و تكملوا وتكتشفوا بيان سور. الوغ هنا عندنا الشاقور. هداك الشاقور ملي كنبغيو نقطعو شي ان مور ولا شي حاجه اللي بغيتي تقطع لينا تنمشيو للشاقور باش يتقطع لينا. دونك عندنا هنا
la barre, il y a une flèche pour la sélection. Quand sélectionner bien, on a une zone de sélection اللي كنحتاجوها ملي تنكونوا كنساليو البروجي ديالنا تنبغيو نخرجوه نختاروا لي ديمونسيون نخرجوه en PDF bien sûr كتختار لا طاي ديال هذيك اش كنقولوا بها الورقه اللي غتخرج. دونك كنكليكيو على انجستري سو اوبسيون دو باج وهنايا تلقاو هادشي اللي قلت لكم. دونك ها هما لي طاي دو باج عندنا A0 métrique, A1 métrique, A2, A3, A4, A5 وعندنا plusieurs formats. كاين دي فورما اوفير وعندنا هنا او مليمتر لي مارج. لي مارج اون جينيرال انا كنحيدهم تندير غير 0.00. نمشيو لوبسيون دو دوكيمون. هنايا هاد لوبسيون دو دوكيمون هي اللي كتختار لك. ملي كتختار ليشيل خصك تاجوستي على الورقه اللي انت باغي. دونك هنايا كتاجوستي كتختار هنا ليشيل 1 على 20 1 على 50 1 على 100 الى اخره. و كتجي لهنايا فينا اوريجينال. دابا حاليا عندنا اوريجينال صافي دير عندنا ايشيل 1 على 100. الا طبعنا الورقه ايشيل 1 على 100 غتخرج لينا سونطري. دابا درنا اوبتيميزي سور باج صافي كتوبتيميزا سور هذيك الورقه اللي عندك. دونك هنا 1 على 500 1 على 1000 هانتوما كتشوفوا. من تحت كنشوفوا لاشيل تختار لاشيل ديالك. وهنا عندنا مور ان مور voilà, une porte, une fenêtre, un poteau, poutre, dalle, escalier, garde-corps, toit, coque, voilà, un mur rideau, voilà, on a des objets, formes, zone, maillage en général il y a باش كنديروا بها la structure ديال الارض. عندنا هنا cotation. هاد لاباغ هادي كتكون 3 éléments dessin documentation autre. documentation فيها لا كوتاسيون هي المهمه بزاف هي اللي كنعبروا بها كلشي. كوتاسيون دو نيفو تكست كتكتب ان تكست. ايتيكيت كدير ان ايتيكيت بغيتي تلصقها تماك. لاشور بها تنلونو مثلا واحد المساحه. فوالا نوريكم ان اكزومبل. فوالا مثلا ندير انا ان تريونغل ولا اي حاجه ماشي بالضروره ندير ان تريونغل. دونك فوالا لا لين عندنا لا لين مهمه. لا لين بهذا الرسمه. فوالا ارك سيركل بغيتي دير ان سيركل دائره امور يعني واضحه بزاف. هنا لا كوب وهنا الفاصاد. دونك انا تنحاول نوريكم المسائل اللي ضروريه. لا كوب فاصاد وهادو دي بوطون ديال الزوم باش كتزومي وكا ما كانش عندك لا سوري شي نهار حصلتي كتحط لي زوم مهم تما. فوالا هذا 200%. هادي بها كدير لو دوغري ديال الروتاسيون مثلا 90 دوغري ولا اكثر. هنايا تنشوفو لاشيل. On peut le personnaliser. Ça on داكشي اللي عاطين لينا. اللي 6000 نقدروا نديرو اكثر من 6000. 20000 30000. هاد البوطون هذا مختص في لا سيليكسيون. مثلا بعض المرات كتصاوب شي دار وكتبغي تحيد هنا غير ان سول ميور ولا دو ميور. ملي كتبغي تحيدهم كيتسيليكسيونا لك كلشي او ميم طون. دونك كتكليكي على هذاك المربع الخفيف وكيولي كيتسيليكسيونا لك غير لو ميور ولا غير ان سول فينيتر. باغ كونطخ الا كليكيتي على الاخر كتسيليكسيوني كلشي. Donc là, le mur, ça une brique d'isolation, plus isolation, béton plus isolation, façade ventilée de bois,
دونك هنا عندنا لو ميور، هادي لابار اللي مختصه بلو ميور، نديرو كتبرك على لاغولات باش تحرك هاد لابار لاغولات ديال لا سوغي. نكليكيو هنايا، هنا كيمكن لك تموديفي اي حاجه تخص لو ميور ديالك، لا اوتور بشحال هاد لو ميور هذا مهزوز على الارض، فهمتي؟ فوالا اللون ديالو كيفاش بغيتيه يبان عندك في الورقه، شحال من مليمتر، شحال بصون، شحال العرض ديالو، شحال الطول ديالو، كلشي. هنايا ستيلولين نو كوبي، فوالا. هاد لي 3 بوطون كتختار بهم لا ستركتور دو ميور. مثلا حنا درنا ان ميور ديال الياجور، ولكن هنا عندنا في البرنامج ملي كندير ان ميور ديال الياجور كيبين لي الياجور من الداخل ومن على برا. انا بغيتو يبان مثلا غير من على برا، دونك ملي تنبغي يبان من على برا عندي هاد لي بوطون هادو اوندوي بلون ناتور من الداخل. هنا كنختار شنو خصني، شنو بغيت انا من الداخل، بغيت غير بلون اوندوي بلون من الداخل غيبان لي صباغه بيضاء، ومن على برا غادي يبان لي مثلا ياجور. هنايا كنختار كيفاش بغيت نسطر لو ميور ديالي. دونك كيف كتشوفوا معنا هنا عندنا ان ميور كونتينيو، يعني ملي كنكليكي دايما هذاك لو ميور كيتبان لي. باغ كونطخ هذا ميور عادي كنكليكي مره واحده صافي. هذا ميور سيركل بيان سور، كنختار ان ميور سيركل كتزول فوالا. هنايا باغ اكزومبل كنشوفو لا فاس اكستيريور ولا لا فاس انتيريور ديال لو ميور. غادي نحاول نشرح لكم. دونك غندير واحد لا لين، دابا غنمشي لو ميور ديالي فاس اكستيريور. دونك فوالا ملي كندير لا فاس اكستيريور لو ميور كيجي فوق هذيك لا لين. دونك فوالا وكيدور دائما موراها، كيدور عليها. فوالا لو ميور كيجي من على برا. هنا ان ميور سونطري، دونك غادي يجينا سونطري في لا لين. دونك نكملو فاس انتيريور. هنا عندنا كوفراج، كتختار لو ميور ديالك اللي بغيتي كيفاش بغيتي، فوالا ميور بيطون، فوالا بلاطر بوا. هادي كتختار فيها كيمكن لك تختار هذاك لو ميور ملي غتسالي واش غادي ديرو في بروميير ايطاج ولا في لا ريتشوسي ولا بجوج. جيست اكوتي كتختار شحال بغيتي دير بهاد لو ميور، 3 متر، غنديرو 3 متر. دونك هنا با ماتيريو كونستركسيون دو كونستركسيون هي اللي هضرنا عليها عاد دابا، غير هنا جاتنا قريبه في لا بار ديال الميو. اي مانتونون غادي ننتقلو لي بورت. دونك فوالا اون بورت كنسيليكسيوني، هنا كنختار واش ندير الفوق ولا ندير التحت، ولكن كنكليكي اون سول فوا. ملي كنختار فين بغيت عاد كنكليكي دو فوا. هنا لي تيب دي بورت métallique, vitré, intérieur, porte de garage. Donc voilà. هنايا كنختار يعني جميع الاشكال ديال لي بورت كاينين هنايا، جميع الاشكال ديال البورت. بورت باتونت، كوليسونت دو garage, طنبور، فوالا.
porte double garage, porte coulissante, porte garage coulissante verticale. دونك اختارها هنا عندها فيها 2 متر 50 في العرض، 2 متر 10 في الطول. هنا كتختار مثلا لا كولور ديال هذيك الباب كيفاش بغيتي تبان، كلاسيفيكاسيون اي بروبريتي. دي ديتاي فوالا on porte pliante de coulissant. دونك تقريبا سي لا ميم شوز، لا ميم روليت. كتختار هنا الطول ديال الباب، العرض ديال الباب، لي بوطون فوالا porte avec 2 fixes latéraux et un poste 22. Voilà. دونك ننتقلوا ليماج 3 ديمونسيون نشوفوا هادشي اللي رسمنا. دونك باش كندور انا هاد سميتو كنبرك على الشيفت عاد لا سوري سينو انا بغيتي نحركو ما تنبرك على شيفت الاول. هنا كيمكن لك تموديفيي، يمكن لك دونك فوالا درنا الباب ديالنا. دونك بور لانستون انا غادي نبين لكم يعني كيلكو باس، هذا غير تعريف، وان شاء الله غادي نشوفوا كلشي يعني عن قرب، وغادي نخدموا كاع هاد لي بوطونات عفوا يعني مسألة عادية. وغادي ندير معكم دي زيكزارسيس دي بلون دي فاساد، غادي نكملوا المشروع ديالنا حتى الاخر حتى نخرجوه يعني في لامبريموند. دونك هذا هو ليسونسيال ديال هاد التقديم، ونتمنى نكون كنت خفيف ظريف وقدمت لكم المطلوب، وهادشي اللي كاين.